السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في قناتكم قناة التعليم الحفارة. كما كتشوفوا الاخوان، ال culasse تحيد، ها هو ال joint، هذا هو joint culasse. شحال من واحد ما كيعرفش joint culasse وما كيعرفش ال culasse، لانه مثلا كاين اللي تعلموا في البوكلانات. انا كندوي على البوكلان لان هي التخصص ديالي. كاين اللي تعلموا في البوكلان جديدة مثلا، كاين اللي شحال من واحد دابا كيكون قريتو هكا في الشركة، غير كتخسر الماكينة كيصيفطوه لماك الاخرين، ما كيخليوش مع ميكانيك باش يشوف داكشي. وكاين اللي تعلم صغير ما كيبغيش يشوف، كيشوف غير يعرف المانيطات وصافي، كيحسب له ملي يبغي يخدم بال manette صافي راه ولا شيفور. لا، كاينين بزاف ديال الحوايج، ماشي انه الشيفور خصو يبقى يبدل joint culasse، وانما الراس خص يعمر داكشي اللي في الراس هو اللي ديالك، يعني اللي عرفتيها هي اللي غتنفعك. فمثلا كما قلت لكم هذا هو joint culasse، بدلنا joint culasse. OK، joint culasse الاخوان، بزاف ديال الدراري سولوني واحد السؤال، joint culasse واش ممكن نرد القديم ولا خصني نبدلو؟ هذا هو السؤال الاخوان. ولكن مثلا القديم خدم ساعتين ولا 3 سوايع وتحيد وما صدقش مثلا، ولقاو باللي ال culasse اللي فيه المشكل مثلا وتبدل كاع ال culasse، واش داك ال joint واش نبدلو ولا لا؟ واش نبدلو ولا لا؟ ما غاديش يقول بنادم، كاين اللي غايقول لك ال culasse وبدلتي وعساك joint بدل joint، لا، غير واش يخدم لي الا رديت هذا او لا لا. هذا هو السؤال، السؤال غيجاوبوا عليه غير الحريفيه، مازال المبتدئين ما غاديش يعرفوا في هاد الامور هادي، لان المبتدئين يلاه بداو ما غاديش يفهموا، فهمتوا؟ المهم الاخوان اللي فايت ليهم جرب هاد الشيء يفيدنا ويفيد الناس، يفيدنا ويفيد الناس في التعاليق الاخوان، لان بزاف ديال الدراري كيقراو التعاليق. وتحية لكم بزاف والسلام عليكم.